الحقيقة أنا مش عارف أبدأ القصة منين بالظبط. أنا كنت زي أي مغفل، بصحى الصبح بروح شغلي، بقعد على مكتب بالست ساعات عشان أخد لي في الآخر 5-6 آلاف جنيه. لكن الحقيقة كل ده اتغير لما دخلت عالم التداول، وبقيت بكسب فلوس في كل وقت وفي أي وقت، وأنا نايم، وأنا باكل، وأنا بجري، وأنا سايق. وعلى العموم أنت كمان قدامك فرصة، لو عايز تبقى غني أوفر زي كده تقدر دلوقتي تحصلني على جروب التليجرام وانا جاي وراك. ستوب. حلو قوي كده. ايه ده، خلاص كده يا استاذ؟ خلاص يا حبيبي، يلا طب سلم الحاجه اللي معاك وما تنساش الساعتين والخواتم. ينفع بس انزل النهارده كده يلا. طب ساعه واحده بس لا طب انتوا كنتوا قايلين لي لا. على وجبه انا عايزها. كناها عليك. السلام عليكم. تقول الاسطوره ان كل طماع جشع لازم يجي له واحد نصاب يلسعه على قفاه. في ظل البودكاستات الكتير اللي بتظهر لك عمال على بطال، واللي مليانه رجال اعمال ما تعرفش جم في ايه ولا راحوا في ايه ولا اصلا اساس ثروتهم ايه، وفي ظل ما انت مديون ب 500 جنيه يظهر لك واحد فيهم ويقول لك انت ازاي دلوقتي عندك 25 سنه وما عملتش اول مليون في حياتك يا فقير. الحقيقه ان الناس دي بقت محترفه في انها تكرهك في عيشتك انت واللي خلفوك، لكن انت ولا يهمك، فتكمل سكرول فيطلع لك فيديو بعده لواحد قاعد في دبي مع عربيه لامبورجيني وفراري وبيقول لك لو عايز تبقى غني زيي حصلني على جروب التليجرام. ده طبعا بعد ما يكون جاب اجلك واحبطك اكتر، بعد فيديو رجل الاعمال، بعد ما يكون قال لك انت هتعيش وتموت موظف بتاخد مرتب وعايش راضي. ايه القرف اللي انت فيه ده؟ وانت اكيد نفسك تعرف ايه الوصفه السحريه اللي ممكن تخلي واحد غني كده في لحظه من غير شغل ولا اجتهاد ولا اي حاجه. الوصفه السحريه اللي اسمها التداول. بس قبل ما عينك تلمع قوي وتفرح وتدبدب في الارض وتقول ان خلاص حلمك انك تبقى غني هيتحقق وتروح جروب التليجرام، تعال نتكلم شويه كده. وقبل اي حاجه اصلا خلينا نسال نفسنا سؤال، هو يعني ايه اصلا تداول؟ وهل التداول ده حاجه هتخليك فعلا غني ولا نصبايا هتجيب اجلك؟ اول حاجه لازم تعرفها هو الخلط الكبير جدا ما بين التداول والاستثمار. التداول في حد ذاته بمعناه الموجود دلوقتي واللي بيروج ليه مش استثمار. وخلينا هنا نقول اصلا يعني ايه استثمار. الاستثمار الحقيقه صديقي هو انك تحط فلوسك بشكل فعلي في اصول. الاصول دي ممكن تكون ذهب او عقار او حتى اسهم لشركه في البورصه. وخلينا هنا نتكلم شويه عن البورصه علشان بيتم الخلط ما بين برضو التداول والبورصه، مع ان في فرق كبير جدا بينهم. البورصه الحقيقيه هي استثمار على مدى طويل، يعني مش هتحط 2000 جنيه النهارده تصحى الصبح تلاقيهم مليون. اللي بيحط فلوسه فيها بيبقى مستغني عن المبلغ ده لمده طويله علشان بعد سنين يلاقي عائد كويس. انما شغل هوبا السهم طلع هوبا السهم نزل هوبا خسرت فلوسي، ده اسمه شغل شر. شر، ده شر، غلط. التداول يا صديقي بقى عكس الاستثمار من حيث 3 حاجات: السرعه والمخاطره والحرمانيه. شوف بقى انت في ال3 حاجات دول ايه اكتر حاجه تهمك. في الاستثمار الحقيقي انت بتشتري اي حاجه علشان بالبلدي كده تسقعها فتمنها يزيد مع الوقت وبعد كده ترجع تبيعها وتكسب فيها. انما في التداول انت ممكن تشتري السهم الصبح وتبيعه بالليل. ولان الدنيا علمتنا يا صديقي ان مفيش حاجه بتجيب فلوس بسرعه وبسهوله قوي كده الا لما تبقى حاجه شمال، زي مثلا تجاره في شيء ممنوع او لعب القمار مثلا. قمار. الحقيقه انا بلمح شويه، ولا اقول لك بلمح ليه؟ انا بقول لك ان التداول اللي انت بتشوفه ده هو قمار ولكن مقنع، وهقول لك ازاي. ولكن قبل ما اقول لك ازاي ما تيجي كده انا وانت نفتكر تعريف الرهان على السريع. يعني ايه اصلا رهان؟ الرهان ان شخصين او اكتر يتفقوا على حدوث شيء او عدم حدوث شيء، واللي يكسب في توقعه ده ياخد فلوس التاني. ومفيش بقى شك ان الرهان ده محرم بشكل قاطع وصريح. تمام كده؟ خلينا بقى حافظين التعريف ده وحطه على جنب دلوقتي. خلينا بقى نرجع تاني للشخص بتاع دبي اللي ظهر لك في الفيديو في الاول خالص، ونشوف لو كنا كملنا معاه الرحله ورحنا جروب التليجرام ايه اللي كان هيحصل. خليك بس عارف حاجه الاول، ان الشخص اللي ظهر لك ده ما هو الا سمسار في اللعبه دي، او زي ما بيسموه الكوتش. الكوتش ده دوره انه يعمل لك الاعلان المتين اللي يجيب رجلك للشركه اللي هو تابع ليها، ومن بعدها يسلمك للشركه، والشركه بقى لا مؤاخذه تاخدك على حجرها. وبالمناسبه لازم تبقى عارف ان الشركه دي هي اللي بتوفر له كل العربيات والفيلا اللي حضرتك بتشوفها معاه، وكمان البنات الجامده اللي بتظهر معاه.
يعني من الاخر الشخص اللي ظهر لك وقعد يكرهك في عيشتك وفي حياتك ما هو الا سمسار بياخد عمولة على الراس. وخليك عارف ان هو مجرد عروسة لعبة في ايد الشركة هي اللي بتحركه، والحاجات اللي انت شفتها دي كلها هو بمعنى اصح شحتها. ولو انت بالفعل نزلت الابليكيشن فانت اول ما هتدخله صباح الفل طبعا مش فاهم اي حاجة، لكن الكوتش معاك وقال لك هقول لك على الاستراتيجية اللي هتكسبك الملايين وتخلي عينك تزغلل وفعلا تحط فلوسك وتدخل الحاجة اللي بيسموها صفقة وهتكسب. انا بقول لك اول مرة بنسبة كبيرة هتكسب، لان الابليكيشن اصلا عايزك اول مرة بالذات تكسب عشان يدوقك طعم المكسب اللي مش هتقدر تبطله بعد كده، وتاني مرة يبقى المبلغ اكبر. طب هو اصلا اللعبة دي دايرة ازاي؟ يعني انا ازاي بكسب وازاي بخسر؟ بص يا معلم، الابلكيشنات دي كلها دايره على نظام اسمه الباينري اوبشن او الخيارات الثنائيه. طبعا انت برضو ما فهمتش حاجه. النظام ده يا صديقي بمنتهى البساطه كده بيخليك تتوقع، تتوقع، حط تتوقع دي بين قوسين كده، السهم اللي قدامك ده هيعلى ولا هينزل. يعني حضرتك لو دخلت الابلكيشن وحطيت 100 جنيه وتوقعت ان السهم طلع هتكسب. طب لو توقعت ان السهم طلع وهو نزل هتخسر، بس هتخسر فلوسك كلها. واعتقد يا جماعه ان مفيش استثمار مبني بس على الابلكيشن فيه زرارين، واحد تتوقع بيهم ان السهم يطلع وواحد تتوقع بيهم ان السهم يخسر، بناء واستنادا على ايه؟ على كلمه اسمها استراتيجيه وتحليلات. ومفيش اصلا لا استراتيجيه ولا تحليلات. وبالعقل كده هل يعقل اصلا ان لما السهم ينزل اخسر 100% من فلوسي؟ ده البورصه زي ما احنا شرحناها من شويه لو السهم خسر فيها هخسر جزء من فلوسي مش فلوسي كلها. ولازم تبقى عارف ان الكوتش اللي دخلك الليله الزرقاء دي كلها كسبان في الحالتين، في حاله مكسبك وفي حاله خسارتك، وهقول لك ازاي. حضرتك قبل ما تدخل اي صفقه الكوتش هيبقى مأكد عليك تحط الكود بتاعه اللي هيسلمه لك في جروب التليجرام، ويقول لك ان الكود ده لازم وضروري تحطه في اي صفقه تدخلها عشان لما تكسب ياخد نسبه من المكسب بتاعك. طب صدق او لا تصدق بقى ان انت لما تخسر هيكسب اكتر. وده لان ممكن الشخص اللي يكون داخل الصفقه قصادك هو الكوتش نفسه، وممكن تكون الشركه اصلا هي اللي داخله قصادك الصفقه، فبالتالي لما تخسر هم اللي هيكسبوا فهيدوا نسبه اكتر للكوتش. ده حمار. ولازم تبقى عارف ان مش ده بس الشكل الوحيد للتداول اللي فيه نصب، لا، في اشكال تانية كتير زي مثلا الفوركس. وهنا لازم نقول حاجه مهمه جدا، ان الفوركس في حد ذاته ممكن ما يبقاش نصب، لكن 90% من شكل الفوركس اللي بيروج له الناس الموجوده على السوشيال ميديا هو نصب. لازم الاول تعرف ان العمليه بتاعت الفوركس دي مبنيه على حاجه اسمها السي اف دي. يعني ايه؟ يعني الفرق الموجود ما بين اسعار العملات. هتقول لي طب ودي فيها ايه؟ هديك دولار وتديني ثمنه بالمصري. والله ما فيهاش حاجه، بس هي مش بتمشي كده. الحقيقه ان الفوركس مشكلته في حاجه اسمها الرافعه الماليه، والرافعه الماليه دي ان الابلكيشن بيسلفك فلوس او بيقرضك فلوس علشان تعرف تتداول بيها جوه الابلكيشن وتكسب اكتر، ولما تكسب بتديله الفلوس وفوقيها نسبه ربا. عارف بقى المشكله الكبيره في ايه؟ ان بعد دخولك العالم ده كله بتفاصيله دي نسبه مكسبك لن تتخطى ال 11%. وعلى فكره ده مش كلامي، هيئه الاوراق الماليه والاسواق الاوروبيه الاي اس ام اي عملت احصائيه سنه 2019 بتقول فيها ان نسبه اللي بيخسروا من التداول 89%. انت متخيل النسبه؟ يا راجل ده انت لو بتلعب قمار هتكسب اكتر. علشان كده مش عايز يبقى عندك لحظه شك واحده ان كل ده ما هو الا نصب. مفيش حد هيبقى عارف طريق الملايين ويجي يقول لك كده لله وللوطن ايه هو الطريق، هيمشي فيه لوحده طبعا. ومفيش راجل اعمال غني عنده وقت يجي يديك كورس بالدولار. بالمناسبه هو انا اصلا لو معايا فلوس ودولار هاجي لك انت عشان تديني كورس يخليني غني؟ وخليك عارف ومتاكد ان في ناس النهارده كل شغلانتها في الدنيا ان هي تلعب على مشاعرك ومشاكلك علشان تخرج اخر جنيه في جيبك وتحطه في جيبهم هم. ولكل واحد بيشارك في النصابيه دي انا عايزك تراجع ضميرك شويه كده وفكر ولو لحظه الشاب اللي هيجي يحط فلوسه معاك ده جاب فلوسه منين، وممكن يكون عمل ايه اصلا عشان ياخد الفلوس دي ويجي يديها لك على امل زائف انه يبقى غني زيك. بس كده يا سيدي، ولو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك، ويا ريت تشير الحلقه كمان وتقول لنا في الكومنتات لو ليك تجربه مع التداول وايه رايك اصلا في الموضوع. وعلى فكره انا بشكر كل الناس اللي قالت كلمه حلوه على الفيديوهات اللي قبل كده، وبجد كلامكم فرحني جدا. سلام. يلا يا ابني ولع السيجار. يا ابني يا ابني ارحمني يا ابني، ساعة عشان تولع السيجار؟ شديد قوي يا باشا، شديد والله. شديد. اكشن. الحقيقه انا مش عارف ابدا القصه منين.
يا نهار اسود يا ابني يا ابني معلش اصل ارحمني يا ابني. طب بتضرب ليه يا استاذ؟ ارحمني بتضرب بقى. ليه يا عم؟